شلون تكون لاعب محترف مثل دوك ولواعيب البطولات؟ اول شي تحتاج فريمات عالية حسب المركز مالتك، وتتدرب يوميا. راح انطيك تدريب بهذا الفيديو، بس شو تسوي؟ تحط لنا لايك وإعادة نشر وتوزع الفيديو لاصدقائك، خصوص اللي قاعد يدخلون قبل game ما يحمي ولا يتدرب ولا يضبط حساسية ولا يضبط اعدادات. اساس اللعب الاعدادات. اذا انت حفظت الاعدادات مالتك لا تغير بيهن يوميا، خلاص. اذا لعبت اربع اعدادات لا تظل تحرك بيهن، لا فوق ولا جوا. مثلا هسه انا ضبطت ال joystick، بعد ما اغير ال joystick، خلاص ابقيها. سرعة الحركة مال المشي وال joystick مثلا خليته 86، بعد ما اغير. وعندك البيقات لا تخليهن يمين، دائما خليهن يسار. حاول تلعب خمسة اصابع افضل من الاربع اصابع، تكون حركتك سريعة. وهذا التدريب ما ناقصك شيء، انت اذا تتدرب يوميا نص ساعة. ها انا جيت ايام والله اتدرب ساعتين ما ادري بروحي بصراحة. شوف لي هاي الحركة، مثل ما جاي تشوف اكو حركات ما يشرح لكم المحترفين او صناع المحتوى او لاعب بوبجي موبايل، هو ما يشرح لك على هاي الامور، انت ممكن تفيدك بال fight. شوف هسه اذا squad مكمبر ايش راح تسوي؟ فمثل ما قلت لكم، تحياتي لكم، لا تنسون اللايك والمتابعة، واذا استفاديتم من الفيديو كتبوا لنا.